بلي انا مليح، تقول انا ما نديرش هذيك الحاجة، يجيب لك ربي بلي الناس كاع ما ديرهاش، فهمتني؟ دوكا هي وين؟ خلاص وليت ليهم، وليت. خلاص رحت لهم ولا مازال؟ رحت لهم، رحت لهم. وتسمى هو شغل كيفاش؟ ما كان والو. قال لك ما مفلوهاش؟ قال لك مغلوقه، ال ordinateur حابس. ال ordinateur حابس. هذا واش غنديرو في الحالة؟ بالك مو وراك طونو. واش راح يفهم؟ ما فروها لك ما والو. دوكا تحل كيفاش؟ صبروا حتى يتحل ال site هذاك يسقموه، parce que ال site هذاك راهو مغلوق. تسكن normalement الورقة هذه نخرجها من الدار بلا ما نروح لل site، لأن من ال site نخرجها انا بريميها، فهمتني؟ mais هذاك ال site راهو مغلوق، راهو saturé قال لك. صافي جيت لهنا باش يعطوها لي باش نربح الوقت، انا كنت ما كان والو، جروك ما كان والو. Agence commerciale. هذاك ال site اللي هنايا، هنا اللي رحت له يخرجوها لك، بصح كي يكون ال ordinateur يمشي. ال ordinateur طبعا ال site ما عندهمش ordinateur حرشو. هذاك ال site راه مغلوق، ماشي ما عندهمش، عندهم بصح قال لك راهم saturé. يتسقم. ايه نعم تسقم، تسقم. ما سعرها هذه. تقدر تروح للور وتصورها لي من الطاقة هذه. تصور. ما تحبش. معليش معليش. دوك ندورو صور الماء هذاك يا اخي، صور الماء هذاك jet d'eau تصور. دني الطاقة وصور، دني خرج. ها دني حاط خرج، نحي السجاد، حبط كاع السجاج، حبطو كاع باش ما يجينيكش. وشكون راح يروح شكون راح يدي لك تليفون؟ خلاص ها اروح لهنا، اروح من côté هذا، اروح تقعد هنا. نجيبو عليها صورها من هذيك تاع مقبل دوكا. تصور من الداخل ما كاش يبان الكادر تاع الطوموبيل، ها ما تبانش.